واول مرة نقول هذه، مخططات تاع الفونتينو كانت مبنية على الجزائر، ومن بعد الله يهدي بعض المسيرين هما اللي رفضوا المجيء تاعو واجبروه باش يروح لبلاد واحدة اخرى، والمكتسبات اللي كانت جاية هنا راحت لبلاد اخرى. خطا داخلي ماهوش من عنده. وشد في وعده، لانه من بعد كاس افريقيا كنا زدنا تلاقينا في النهائي وكان اكد ايضا. نزيد نعطيك اول مرة لولا الكوفيد كانت كاس افريقيا تلعب في اللي كانت في الكاميرون، كانت تلعب في 2020. كانت ستلعب هنا. والكاميرون ما كانوش حاضرين، كانت 90% تكون في الجزائر. بوعود من انفانتينو. بوعود من انفانتينو، ومن بعد الكوفيد هو اللي اجلها بسنه. ومن بعد كاس افريقيا هو شد في كلمته، وكان عنده الوفد هنايا، وبعث لي الصديقة اللي يعني حاليا مازالني في صداقه معها، ساره سليماني، وين جينا عملنا خارطة طريق باش يعني تكون الجزائر النموذج تاع تطوير الكره الافريقية. ونزيد نعطيك حاجة اخرى، موتسيبي هو الخيار تاع الفونتينو ماشي تاع دولة افريقية، انه هو يعرفه وكان استثمر فيه لانه.